السلام عليكم. زي ما عرفنا في حلقاتنا اللي فاتت وقلنا إن مفيش أي حاجة بتحصل إلا وليها سبب وتفسير. موضوع حلقتنا النهاردة هو التحكم في الأشياء الجامدة عن بعد. العقل البشري شيء مذهل. 100 مليار خلية عصبية بتمكننا من المشي والكلام والتفكير والبناء والبحث والتحليل، وما لا نهاية من القدرات والإمكانيات في الوقت نفسه. بتلهمنا الطبيعة البشرية للرغبة في المزيد، لدفع حدود القدرات العقلية واكتشاف مهارات جديدة. بعض المهارات بتشمل التحريك الذهني، وهو القدرة اللي بتساعدنا على التفاعل مع الأشياء المادية باستخدام أفكارنا بس. التحريك العقلي أو التحريك الذهني هو ظاهرة من ظواهر الباراسايكولوجي، وهو عبارة عن القدرة على التأثير على العالم المادي وتحريك الأشياء عن بعد باستخدام قوة العقل من غير ما يكون بين الشخص والشيء ده أي اتصال أو وسيلة مادية. تم استخدام عبارة التحريك الذهني لأول مرة عام 1890، واللي استخدم المصطلح ده هو الباحث الروسي ألكسندر ألكزوف، اللي أشار إلى أن القدرة على تحريك الأجسام المادية المحيطة بينا هي إحدى خوارق الطبيعة وبتقوم بيها الأرواح الشريرة. مصطلح الأرواح الشريرة ده ما كانش غريب قوي في الزمن والوقت ده، لأن أغلب الظواهر الغير علمية أو حتى العلمية اللي ما كانش حد وصل لتفسير ليها في الوقت ده كانوا بينسبوها للأرواح الشريرة. ده وصل الحكومة الأمريكية وقتها إنها تعمل مشروع مخصوص لدراسة الظواهر دي ومعرفة مصادرها، وسمت المشروع ده مشروع ألفا. والغريب بقى إن العديد من علماء النفس قالوا إن الظاهرة ممكنة، والأغرب من كده إن علماء الفيزياء أكدوا برضو على الكلام ده. وعلى مر التاريخ في أشخاص كتير صرحوا وقالوا إنهم بيمتلكوا القدرة دي. والغريب برضو إن معظمهم قال إن أول خطوة لامتلاك قدرة تحريك الأشياء عن بعد هو التأمل. التأمل الكامل لشحن الطاقة الداخلية وتصفية الدماغ من أي أفكار. معاك مبدئيا كده إن أغلب الأشخاص اللي امتلكوا قدرة تحريك الأشياء عن بعد كانوا مشهورين بالسحر، لكن كان موجود برضو أشخاص تانيين ما كانش ليهم أي علاقة بمجال السحر، زي الروسية نينا كولاجينا اللي اتصورت عام 1960 وهي بتظهر قدرتها على تحريك أدوات بسيطة عن طريق النظر ليها بس. وكانت مجرد ربة منزل اكتشفت بالصدفة امتلاكها القدرة على تحريك الأشياء عن بعد، والموضوع ده عمل ضجة كبيرة جدا وقتها. وزاد على كده برضه ظهور شاب من أصل كوبي اسمه خوان، اللي كان مجرد كاتب في مستودع هدايا في ميامي، واللي اكتشف بالصدفة إن عنده قدرة بتخليه يحرك الأكواب اللي موجودة على رفوف المكتبة ويوقعها على الأرض. وكان بيعمل كده وهو قاعد على مكتبه من غير ما يتحرك من مكانه. والحالتين دول إن كانت نينا كولادينا أو الشاب إخوان، فالاتنين ملهمش أي علاقة بالسحر ولا ألعاب الخفة. عام 1855 نشر البروفيسور ماك سوري، عالم فلك وتاريخ طبيعي، كتيب من 60 صفحة، وذكر فيه إن العالم جاسبرين وضع مبادئ للإرادة البشرية، وذكر منها المبدأ الأول: تحت ظرف معين يمكن إيصال فكرة بطريقة مباشرة من شخص لشخص آخر بطريقة غير واعية. بمعنى إنك ممكن تبعت معلومات من دماغك لدماغ شخص تاني من غير أي وسيلة اتصال، وده فعلا اللي بيحصل في ظاهرة التخاطر اللي اتكلمنا عنها في الحلقة اللي فاتت. أما المبدأ التاني بيقول فيه إن الإرادة في حالة معينة من حالات العضوية البشرية يمكن أن تؤثر من بعد على الأجسام المادية بوسائل غير الفعل العضلي. بمعنى إنك لو بصيت على شيء جامد وكان عندك قوة إرادة كبيرة جدا لتحريك الشيء ده وركزت فيه كويس، هتقدر تحركه من غير ما تلمسه. عام 1983 استطاع لاعب الخفة أوري جيلر إنه يلوي الملاعق على التلفزيون، وده كان معروف إنه لاعب خفة ومش غريب عليه إنه يعمل حاجة زي كده بأي خدعة أو باستخدام السحر. لكن الغريب بقى إنه تم إجراء مقابلة بين العالم بليفير وطفلة عمرها 10 سنوات اسمها آيو، بعد ما أكدت والدة الطفلة إنها قامت بلوي المعلقة بطريقة جديدة جدا بعينيها بس. وده كان بعد ما شافت الحلقة بتاعت لاعب الخفة على شاشة التلفزيون. وقال العالم بليفير إنها ما قدرتش تكررها تاني رغم التشجيع. وبالمناسبة في زميل ليا أكد لي إنه أيام المدرسة كان في معلمة بتقنعهم إنهم يقدروا على تحريك سلسلة متعلقة في مسمار على الحيطة عن طريق التركيز فيها. وأكد لي إنه فعلا أوقات كانت بتتحرك في بعض المحاولات
ذكر العالم ألفريد راسل، وهو أحد المسؤولين عن الثورة العظمى في التاريخ البيولوجي، قال إن الإنسان ثنائية مؤلفة من شكل روحاني منظم انبثق بشكل توافقي مع الجسد المادي. وقال جاسبرين إن الروح هي اللغز والسبب اللي بيخلي الكائنات الحية واعية برغم تكونها من العناصر نفسها اللي بتتكون منها الأشياء الجامدة. بعد الكلام ده كله نقدر نحلل ونقول إن معظم بل كل المعتقدات بتتفق على إن الإنسان ما هو إلا جسد مادي جامد وروح بتتخلل كل خلية في الجسد ده، وبدونها يكون الإنسان عبارة عن شيء جماد لا حياة فيه. فعن طريقها قدرت تخلي العظام الجامدة دي تتحرك، وكتلة اللحوم والدهون دي تتفاعل وتقوم بوظائف تختلف باختلاف أماكنها، وإن من غير الروح الجسم ده بأجهزته وقدراته تتحلل لعناصر جامدة لا حياة فيها. السؤال هنا بقى، ليه بقى بنستبعد إن الروح دي تقدر تتفاعل مع الأشياء الجامدة دي وتحركها زي ما قدرت تتفاعل مع الجسد المادي ده؟ وأخيرا، العقل البشري أعظم وأكبر مخلوق على الكوكب بل في الكون كله. إن كان عن طريق العقل وصلنا بإرادتنا وتوجهنا للفضاء واستكشاف أجرامه وأفلاكه، ووصلنا للذرة ومكوناتها وأسرارها، إمكانيات العقل البشري وقدراته مش واقفة عند ده وبس، بل إنه بيمتلك القدرة على توجيهنا للسباحة في أعماق الكون بطريقة غريبة جدا. تخيل إن كل الاستكشافات والاختراعات دي كلها بدأت بفكرة بسيطة وتخيل من العقل البشري، وشوف وصلنا لفين. فعلا عظمة وقدرة العقل ده بتتساوى مع عظمة تكليفه من خالق ومنظم الكون العظيم ده كله. وصدق المكلف سبحانه وتعالى: إني جاعل في الأرض خليفة. فالعظيم والكبير سبحانه وتعالى لا يكلف شيئا بسيطا ولا يجعل له خليفة إلا بقدرات تشهد حقا على قدرته وعظمته وعلمه. أشوفكم في الحلقة الجاية بإذن الله وظاهرة جديدة من ظواهر ما وراء الطبيعة. بدون تعقيد، عمر أبو طارق.